يا ولد عيني، عندك علم هذا البوش ممنوع. هذا شو تسوي انت؟ هسه راس سنان وخره، فتحها عليه تعليمات، وهذا مزعج للناس وغرامته 50,000 دينار. باوع عليه، غرامتك 50,000، بس انت شو تسوي؟ هذا ترفعه، ممنوع، هذا مزعج للناس. هسه راس سنان موجود حاليا بنص السوق العصري، رفع البوش عن التك تك الصفراء واللي العالم اشتكت عليها. هذا البوش، هذا راس سنان، هذا راس سنان. هذا البوش. وهذا رقم التك تك. وراح يتم الغرامة 50,000 دينار، والبوش راح ناخذه. يلا يلا الله بالمرور. عندنا هاي التك تك الثالثة، هم تم رفع البوش، وهذا راس سنان وهذا مفوض حاتم. بارك الله بكم يا ابطال. طبعا هذا انت عندك علم سائق التك تك هذا مخالف للقانون. احنا لازم شو نسوي؟ نرفع لان يكون ازعاج للناس، وانت تكون انت شاب واعي مثقف، تكون عملك صوره صحيحه وتشتغل على باب الله، فهذا مو من صالحك، هذا يرفع، مو من صالحك ذني، افتهمت؟ هذا ممنوع، ممنوع سوى ازعاج للناس. حاتم، مفوض حاتم، مفوض حاتم، بس يوم رخصتك مفوض حاتم ارفع، يعني ارفع عليهم. بارك الله بك مفوض. طبعا عندنا مفوض حاتم اليوم العصر هو راس سنان. هاي التك تك الثانيه تم رفع.